فهل رؤية الشاهد أو الشاهدين للبلد خاصة، أو أنها تعم جميع المسلمين؟ أنه يلزم أهل بلده خاصة ولا يلزم عموم البلدان، وذلك لما ثبت في صحيح مسلم أن الهلال رؤي في زمن معاوية في الشام ليلة الجمعة فصام أهل الشام، وأما في المدينة فإن أهل المدينة صاموا يوم السبت. وكان ابن عباس رضي الله عنهما في المدينة، فلما علم بذلك وقيل له ألا تكتفي برؤية معاوية قال لا. وهذا الأظهر والله أعلم أنه لكل بلد رؤيته، وذلك لهذا الأثر عن ابن عباس رضي الله عنهما، ولا يعلم له مخالف من الصحابة. وأيضا لأن هذا هو الذي يتفق مع قواعد الشريعة، فإن علم الأطراف المتباعدة برؤية الأطراف الأخرى كان فيما تقدم من الزمان متعذرا، لا يمكن أن يكون. والشرع ما جاءنا إلا بما نستطيعه. لا تنظر إلى حال اليوم، يعلن الخبر في بلد فينتشر في دقائق. في السابق كان الناس لا يعرفون هذا، والشرع لم يكلفنا إلا بما نستطيع. كما أن الناظر إلى الأوقات في البلدان يدرك يقينا أن المطالع لابد أن تختلف، فإنك تكون في بلدك في ليل ويكون بلد آخر في النهار. وكما أن الناس يختلفون في أوقات صلواتهم، فكذلك يختلفون في أوقات صيامهم بحسب بلدانهم. فالعبرة بالرؤية في كل بلد، فإن لم يروا الهلال فإنهم يكملون شعبان 30 يوما.